أهلا وسهلا أصدقائي تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في حلقة جديدة من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس مهم اللي سميتو لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت بالنسبة للتلاميذ السادسة ابتدائي. إن شاء الله غادي نحاول نشرح لكم بالتفاصيل، وغادي يجيكم هذا الدرس هذا بإذن الله، وهذا الشرح هذا ساهل، وغادي تكونوا ان شاء الله كابابل انكم تدوزوا الامتحان ديال اخر السنه بكل بساطه في هذا الدرس هذا وفي جميع الدروس اللي غادي نشرحهم باذن الله. غادي نبداو على بركه الله. شنو هو لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت؟ شنو تيعني باللغه العربيه؟ هو الخطاب المباشر والخطاب الغير مباشر. كيف قلنا هو الخطاب المباشر والخطاب الغير مباشر. كيفاش؟ بزاف ديال الناس يتسائلوا كيفاش الخطاب المباشر والخطاب غير مباشر. المهم انا نعطيكم اكزامبل اللي هو مثال، وغادي ان شاء الله نكملوا الشرح ديالنا بكل سلاسه وبكل بساطه. غادي نبداو بواحد ديسكور ديريكت، واحد خطاب مباشر. مثلا لو غيد دي aux touristes ne visiteront le mausolée de Moulay Idriss. Le guide dit aux touristes ne visiteront le mausolée de Moulay Idriss. هذا خطاب مباشر. نشرح لكم بالدارجه شنو هي الجمله. الجيد ولا المرشد قال للسياح سوف نزور ضريح مولاي إدريس. هانتوما تابعوا معايا. لو غيد دي او توريست، المرشد قال للسياح نو فيزيترون لو موزولي دو مولاي إدريس. هنا فيزيترون لو فيرب فيزيتي في الفيتور، سوف نزور ضريح مولاي إدريس. هذا خطاب مباشر حيت لو غيد هو اللي قال لهم، نيشان جا قال لهم غادي نزوروا ضريح مولاي إدريس. لو ديسكور انديريكت شنو هو؟ هانتوما ليكزومبل باش تفهم. لو غيد دي aux touristes qu'ils visiteront le mausolée Moulay Idriss. Le guide dit aux touristes qu'ils visiteront le mausolée Moulay Idriss. المرشد السياحي قال للسياح، قال ديجا قال للسياح باللي غادي يزوروا ضريح مولاي إدريس. المرشد السياحي قال للسياح باللي غادي يزوروا ضريح مولاي إدريس. لاحظنا في الجملة الأولى لو غيد دي او توريست، الجيد تيخاطب لي توريست، الجيد تيخاطب لي توريست، تيكون خطاب مباشر. في الجملة الثانية تنقولوا سميتو المرشد قال للسياح بلي غادي يزوروا. فهمتوا؟ خطاب غير مباشر، ماشي هو اللي قال، هو قال لهم ولكن الجملة شكون قالها؟ ما قالهاش هو في ديك اللحظة. فهمتوني ولا فهمتوش؟ انتبهوا معايا، احنا ان شاء الله في التباقي غادي تفهموا. On dit que les paroles du guide sont au discours direct dans la première phrase car ils sont rapportés directement. كيف قلت لكم حيت يخاطبهم مباشرة tels qu'ils ont été prononcés. كيف ما تتقال تتكون المعنى ديالها. On dit que les paroles du guide sont au discours indirect dans la deuxième phrase car ils sont rapportés indirectement. indirectement غير مباشرة بطريقة غير مباشرة. Ils, ont, ils sont le complément d'objet direct du verbe introducteur dit. هنا كيف قلنا عندنا الكومبليمون دوبجي انديريكت بالنسبه لو فيرب انتروديكتور اللي هو دي. كاينين بزاف ديال لي فيرب انتروديكتور دابا من بعد نشوفوه. فوالا كيف قلت لكم الخطاب المباشر تنقولوا مثلا انا نقول لكم مثلا انا قلت لتلاميذي قراو مزيان. قلت لتلاميذي يجب ان تقراوا جيدا. شي واحد غادي يقول لكم عماد قال للتلاميذ ديالو خصكم تقراو مزيان. فهمتوا؟ هذا هو خطاب غير مباشر، والاول هو خطاب مباشر. غادي نكملوا. Les paroles dans un discours direct sont annoncées par un verbe introducteur. في discours direct les paroles ولا الخطاب خصو يتوجه بواحد دي فيرب انتروديكتور، بواحد دي فيرب انتروديكتور اللي هما دير ولا انونسي ولا اكسبليكي ولا دوموندي ولا ديكلاري. هادو هما اللي تنستعملوهم بزاف. دير انونسي اكسبليكي دوموندي ولا ديكلاري. تنقول لك مثلا عماد دي ولا عماد انونسي ولا عماد اكسبليكي ولا عماد دوموندي ولا عماد ديكلاري. Ce verbe occupe plusieurs positions par rapport aux propos rapportés. يا اما هاد لو فيرب هذا انتروديكتور تيجي في 3 سيتياسيون، في 3 امبلاسمون ولا 3 سيتياسيون. يا اما غادي يجي افون زعما قبل هادوك لي غيومي اللي تكونوا عندنا، ولا غادي يجي في قلب لي غيومي اللي تكونوا عندنا، ولا غادي يجي ابري لي غيومي اللي تكونوا عندنا. مثلا في افون قبل مون بير ديكلار. لاحظوا هانتوما
mon père déclare. شوفوا هي هنا جات قبل من لي غيومي ياك. j'ai faim je veux manger et dormir. هنا à l'intérieur في قلب à l'intérieur هي في قلب شي حاجة. j'ai faim déclare mon père je veux manger et dormir. شفتوها في قلب لي غيومي à l'intérieur. après هي من بعد j'ai faim je veux manger et dormir déclare mon père. فهمتوا يعني تقدر تجي avant ولا à l'intérieur ولا après. Le discours indirect est introduit par un verbe introducteur et se place au début de la phrase. Les verbes la phrase le discours indirect ما عندناش هاد لي تخوا هادو ما يمكنش يجي avant ولا à l'intérieur ولا après تيجي toujours au début تيجي toujours avant في الاول هنا حيت ما عندنا لا avant تيجي في الاول عقلوا ليه. Après le verbe introducteur on peut avoir من بعد لو فيرب انتروديكتور مثلا اللي هو دير ولا انونسي ولا اكسبليكي ولا دوموندي ولا ديكلاري تنجي كو تجي كو dans le cas d'une phrase déclarative فاش تكون عندنا une phrase déclarative ولا si ولا ce que ولا comment dans le cas d'une phrase interrogative ولا de plus infinitif le verbe dans le cas d'une phrase impérative. هادو هما اللي كاينين لي كاين الكا الاولى يا اما اللي هي تنستعملوها بزاف في الكا ديال فراز ديكلاراتيف تنديرو كو في لا فراز انتيروغاتيف تنديرو سي ولا سو كو ولا كومون غير هو لا بلوبار ديال لي كيسيون اللي تجيكم لا فراز ديكلاراتيف وهنا في تنديرو دو بلس à l'infinitif لو فيرب à l'infinitif dans le cas d'une phrase impérative اللي تكون فيها. غادي نكملو. Si le verbe introducteur est au présent, le temps entre les guillemets ne change pas. نتوما بالنسبة للتلاميذ ديال السادس تيبقى لهم ديما تيعطيكم في البريزون يعني ما تنشونجيوش ما تنديروش شونجمون ما تنديروش تصريف ما تنصرفوش لو فيرب تنخليوه في البريزون يعني غادي نصرفوه غير في لو بريزون ما تنديروش واحد العلاقه بالنسبه للناس ديال الكاتريام وديال السيزيام تتكون عندهم واحد ليكا خصهم يحفظوا واحد لو طابلو تيكون عنده علاقه بالازمنه على حساب لو طون كي كونفيان تنديرو شونجمون ديال هذاك لو فيرب. اما بالنسبه لكم تيبقى الا كان في البريزون و سميتو لو ديسكور ديريكت تا لو ديسكور انديريكت غادي يبقى في البريزون ولا بلوبار دي طون تيعطيكم او بريزون. مثلا رشيد دي جو سوي بريان. رشيد دي qu'il est brillant. إلا لاحظتو جو سوي هو لو فيرب être au présent il est هو لو فيرب être au présent. ما عندناش changement. قلنا on constate qu'on a gardé le même temps تنحافظوا على نفس الزمن. غادي نحاولوا نديروا واحد ليكزيرسيس باش تفهموا غادي نديروا واحد ليكزيرسيس باش تفهموا ردوا معايا البال يعطيكم الصحه. حاجه اخرى اللي نسيت باقي ما قلتها لكمش هي لاحظوا معايا في ديسكور ديريكت تتكون عندي جو تتكون جو في ديسكور انديريكت تتولي il. عقلوا ديسكور ديريكت تتكون جو ديسكور انديريكت تتولي il. مثلا تقولوا جو سوي بريون هنا تنقولوا il est brillant. واش فهمتوا تنقولوا رشيد دي qu'il est brillant. فوالا غادي نكملوا ندير واحد ليكزيرسيس souligner les verbes introducteurs et transformer les phrases du discours direct au discours indirect. غادي تسطروا لي على لي فيرب انتروديكتور اللي هما شفناهم قبيله دير واكسبليكي المهم بلا ما نقول لكم حيت كاينين هنا وشنو ابري غادي ديروا وغادي تحولوا لي من ديسكور ديريكت لديسكور انديريكت. فوالا حاولوا تخرجوا هذا ليكزيرسيس هذا حاولوا تقيدوا حتى هذا الدرس هذا والشرح حاولوا تعاودوا لا فيديو لا بلوبار حاولوا تعاودوا لا فيديو بليزيور فوا هكا ان شاء الله باش يتاورونجيستر عندكم هاد الدرس هذا في السيرفو ديالكم وتوليو كابابل انكم تجاوبوا على اي كيستيون عنده علاقه بهذا. حاولوا توقفوا لا فيديو جاوبوا على هاد ليكزيرسيس. فوالا غادي ندوزو الكوريكسيون ديالو. تابعوا معي. Le professeur dit à ses élèves vous êtes brillants. تنشد le professeur dit à ses élèves. هنا vous شنو ولات il avec s. je تتولي il sans s. vous تتولي il avec s. هنا êtes vous êtes ولات ils sont. واش فهمتوا ولا فهمتوش حيت هذا في البريزون ديال لو فيرب être تا هذا البريزون ديال لو فيرب être. غندوزو لا فراز الثانيه. Le père ouvre la porte et déclare d'une voix forte j'ai faim je veux manger et dormir. تنشدو le père ouvre
la porte, il déclare d'une voix forte. هنا j'ai تتولي il تقول j'ai faim qu'il a faim. هنا je عاوتاني تتولي il qu'il veut. حتى باقي تيكمل هو. هنا نسيت ما قلت لكمش هنا لو فيرب اللي قلنا حتى هنا قلت لكم لو فيرب انتروديكتور. لو فيرب انتروديكتور هو دي dire. هنا لو فيرب انتروديكتور هو déclare. ندوزو للتروازيام فراز. Le petit prince annonce je viens d'une autre planète. Le petit prince annonce je viens d'une autre planète. تنقولوا le petit prince annonce qu'il vient d'une autre planète. Ne le verbe venir خليناه في البريزون ولا vient avec t avec s je ou tu ou هنا avec t في il. Le professeur demande à ses élèves est-ce que vous avez compris. تنشدو le petit هنا désolé كاين خطأ. هنا غادي نقولوا le professeur demande à ses élèves. هنا قلنا est-ce que vous avez compris. هنا شنو يولي نورمالمون هنا يولي est-ce qu'ils sont compris. est-ce qu'ils sont compris. vous avez شنو تولي كيف هنايا est-ce qu'ils ont compris. est-ce qu'ils ont compris. vous avez هي le verbe avoir ياك تولي le verbe avoir تولي vous شنو تولي elle avec s. ils ont compris. فوالا تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا. حاولوا تنبسطوا ابسط ما يكون. قيدوا هذا ليكزارسيس قيدوا هذاك الدرس وحاولوا تعاودوا شحال من مره هكا باش يترسخ عندكم ان شاء الله وتكونوا كابابل انكم تجاوبوا على اي كيستيون ابروبو ديال ديسكور ديريكت اي ديسكور انديريكت. كان معكم عماد زنيتي. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش خليو لي دي كومونتير كي جاوكم لا فيديو تبروبوزيو عليا دوطخ سوجي وتبارطاجيهم على لي زامي ديالكم ولا فامي ديالكم. السلام عليكم.